السلام عليكم. عندنا اليوم قطرة 2012 بتلمسان. هذه جبنا على اساس نكونترولوها. كان عندها حس، قالك لي بوسوار يقعدوا يديروا الحس. مي من لي بولون هادو تاع الكاشكو لي بيتر لقيناهم كاع مرخوفين. لي بولون تاع الكارتير تاني مرخوفين. راح نفيريفو لاشين دوك اسكو راهي مكاليه ولا لا. دوك ندوروها ونشوفو. بون لا كليبين هاي كلعناها، كانت مسخه بصح ماشي حاجه كبيره، لا باس. المهم ان فتحناها هاي كيفاه تجي باش تقعد تطلع الزيت مليح. بون الحس اللي لقيناه راهو لتحت، راه تشوفو دقيقه تشوف. الحس راهو هنا في لي شابو دو بيال، في لي بيال ها فوالا. هذا هو الحس اللي راه يدير فيه. مام هادي إذا زدوليتو الموتور هذاك بالديسات عند الولية باش تعطيني لي بيستون ان و 4. نشوفوهم ثاني. زيد دور رابيد شويه. زيد شويه. مليحه كيف الآن ثاني الكات للمام في 4. المرة اللي فاتت هذيك الأوبترا اللي فتحناها كان فيها حبة وبرك، هذه فيها في 4. دونك ما فهمتش أنا راهم قالبينهم ولا ماهمش مزيرين. ليسونس راح نزيروهم بالكلي ديناموميتريك ونشوفوهم. بالك افير ماهمش مزيرين ولا الله أعلم. كون نزيروهم نديرو لهم 4 كيلو ونشوفو. سي بون. هيا السلام عليكم. رانا زيرناهم درنا لهم كاع 4 كيلو. هادو تاني فيريفيناهم 8 كيلو، مي مازال باقي فيها الجو. ما عرفناش اسكو راهي في ليبيال كي راهم قالبين اونكا لي شابو ولا البروبليم في الكوسيني راه طايح ولا في البروكا راه طايح. كيما هذا لازم في البروكا يهبط ونشوف، مابقاش نعرفو هكا. هذه هي ليسونسيال الحس. هذا هو راه في 4 يديروا الحس. هيا السلام عليكم، الله يدوم هناكم.